غريب هو الشعور يلي بتحسه أول ما تشوف بلدك من بعيد. بتشوفها حلوة، يمكن لأنه بعيدة، كتير أوقات بسأل حالي مين حكون يا ترى لو كنت انولدت بغير هالأرض؟ شو حتكون مشاكلي؟ شو حتكون همومي؟ بيقولوا الإنسان بيشبه بلده، يوم بعد يوم عم صير أشبه هالأرض بتعبها، بوحدتها، بوجعها، وبحزنها، بمشاكلها وحروبها. ما بعرف إذا لازم نلومك أو أنتي تلومينا، نزعل على حالك أو تزعلي علينا. باللحظة اللي بتقرر تبعد بتكتشف كل ما بعدت أكتر كل ما هي قربت منك أكتر وأكتر.